السلام عليكم، مرحبا بكم بنات في فيديو جديد عندي في القناة. عندي ما نقول لك في الصناعة. Alors هذا الفيديو هذا عبارة على واحد الشكل جديد ديال الفولار حياتي. Alors هذا الفولار هذا كيف ما كتشوفوا غادي نخدم به، غادي نحيد فيه حتى هو البقايا ديال الخيط. غنوريكم واحد هي غرزه عادية ديال المروحة، لكن غادي نخدمها بالالوان. Alors ال foulard اول ما كنبداه دائما كيف ما كتشوفوا كنبداه بالحشو. Alors الحشو دائما اللي كندير سلسلة، حشو سلسلة حشو. Alors للتذكير هنايا راه عندي الخيط ديال العبار على شعره وحده، وكنزيد معاه الخيط ديال الصم. Alors هو هذا الخيط كنزيد معاه خويط ديال الصم ديال القصبة باش كيجي شوية غليظ. Alors هذا من بين تاع الفولارات ثاني اللي كنستغلوا فيهم البقايا ديال الخيط، باش الا بقى لك غير شوية تاع الخيط من هذا اللون وشوية من هذا وشوية من هذا ما تلوحيش. Alors عندنا ما نديرو به. Alors غادي نسالي الفولار ديالي كله على هذا الشكل ونرجع لكم. والبنات alors كيف ما كتشوفوا هذه هي الخدمة اللي غادا ندير معاكم. ناسقوا الالوان كيف ما بغيتو. انا هاد اللوينات اللي شايطان عندي كيف ما كنقول لكم دائما انا كنتقاسم معكم الفكرة، لان هاد الفولارات ديال حياتي انا صراحة ماشي دايرها مشروع، وانما هي عشق هاد الفولارات. كنصاوبهم كنعطيهم des cadeaux في هاد الشتيوه، في اي وقت كنعطيهم النفيسات صحاباتي هادي. Alors هنا اللي كيشيط عندي ديال الخيط ما كنلوحوش، ولو كيشيط عندي غير قد هكا ديال الخيط ما كنلوحوش، كنشدو كنجمعو على هذا الشكل وكنشدو بواحد لاستيك وكنحطو. واحد النهار كنلقى ما ندير به. Alors كيف ما كتشوفوا alors هنا جوج 4 درت 6 ديال الاعمدة. غنكمل المروحة ديالي غندير فيها 8 ديال الاعمدة. Alors هذا 7 هذا 8. Alors كنخلي فراغ كنمشي للفراغ الموالي. كتلاحظوا معايا الخيوط الاخرين ها هما هنا عندي من التحت. كنمشي للفراغ الموالي وكندير غرزه حشو. اش كندير دابا؟ عندي الصفر اش تابعو الاحمر. كنخلي هذا الخيط الصفر وكنجيب الخيط الاحمر على هذا الشكل، وهو اللي غادي نخرج من هاد الغرزه هادي. وفي نفس الوقت كنشد معايا هاد الصفر باش ما ترخفش ليا الغرزه. Alors دوي الخيط الكروشي نخلي فراغ، نمشي للفراغ الموالي وكنخدم 8 ديال الاعمدة. لو لاحظوا معايا هاد الخيوط هادو نحاول نرجعهم هنا باللور باش كندفنهم معايا. Alors كندير مروحة ديال 8 ديال الاعمدة، ها 2 3 4 5 6 7 8. Alors نخلي فراغ، نمشي للفراغ الموالي. ولاحظوا معايا كنشد معايا الخويطات من هنا من الخلف. Alors كندير ثاني حشو، نخلي فراغ، نمشي للفراغ الموالي ونخدم المروحة الثانية. ولاحظوا الخويطات ها هما معايا هنا كنشدهم مع الحشو. Alors فراغ للعمود الاول، الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، السابع، الثامن. Alors كنخلي فراغ، نمشي للفراغ الموالي كندير حشو. هانتوما كيف ما كنوريكم راه كنخدم فقط بالبقايا ديال الخيط. Alors دابا فاش غيسالي ليا هذا راه كان غير واحد شوية، فاش غيسالي غنعاود نعقد معاه خيط واحد اخر. Alors اش غندير دابا؟ غنجيب هاد ال bleu royal. Alors كيجيو هاد اللوينات كيجيو بالاخص. Alors انا ما كانش ليا نخدم هاد الغرزه على هاد الشكل. Alors كيجيو بالاخص مع الفولار في الابيض وفي الكحل كيجيو معاه الالوان، يعني اللون اللي درتوه نقدروا نخدموا به الالوان الاخرين، يعني نعرفوا كيفاش نماريوهم. Alors كنشد مازال معايا هنايا الخيط الاحمر، كنخرج هادي كنخليه، كنجيب هاد ال bleu royal هذا على هاد الشكل. نقدروا نخدموا بكثر من جوج تاع الالوان، نقدر نخدموا بكثر من 3 ديال الالوان، نقدر نخدم بربعه، نقدر نخدم بجوج الالوان فقط. Alors كيف ما كتشوفوا. او دابا غنجي ثاني غنخلي فراغ، نمشي للفراغ الموالي غنخدم مروحة جوج تاع المراوح من 8 ديال الاعمدة، 2 3 4 وفي نفس الوقت كندفن معايا الخيوط هادو 5. 7، 8. كنجي نخلي فراغ، نمشي للفراغ الموالي، كندير حشو وكندير المروحة اللي تابعها. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. Alors دابا غادي نحتاج الخيط الاصفر، كنجيبو نوجدو. Alors كنخدم، نخلي فراغ، نمشي للفراغ الموالي، كنجر عندي هاد الخيط bleu royal وكنكمل بالصفر ونزير هاد ال bleu royal باش ما تبقاش مرخوفه ليا الغرزه. Alors نمشي تاني نخلي فراغ ونمشي للفراغ الموالي، وفي نفس الوقت كندفن معايا الخويطات الاخرين من هنا من الخلف. Alors غادي نكمل الخدمة ديالي كلها على هاد الشكل. 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. فراغ، نمشي للفراغ الموالي وندفن معايا الخويطات الاخرين ونكمل الفولار ديالي كله على هذا الشكل. وعاد غنوريكم الشويشات اللي غادي ندير. البنات راه بالنسبة للشويشات، هادو هما الشويشات اللي درت، شويشات عاديين. Alors كندوي هنا الخيط على واحد، كندير واحد 25 دوره كما كتشوفوا. هذا هو الخيط ديالي، كناخذ خويط هكا على جوج. هادو الشوشات العاديين اللي كنخدمو normalement، طالما ان الفولار عادي ما فيه لا perles لا والو، نخدمو حتى الشوشه هكا بلديه. يعني هي غندير les perles بال doré باش نزيد نبهجها واحد شوية. Alors هنايا عقدت بالخيط عادي اللي غيتعقد مع الفولار. اما بالنسبة لهنا كيف ما كتشوفوا غادا ندير الصم باش يجي غالب عليه هذاك الصفر مع les perles اللي غنركب فيها. فهم؟ Alors هنايا خدمت بالصم، هنايا هاد الخيط هذا اللي دورته كله بالصم على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. Alors غادا ندير واحد 4 ولا 5 ديال الدويرات ونعقدهم بحال ديما. كتشوفوا هذه هي الشويشه. غادا نجيب واحد perle هادي حتى هي خديتها في ال doré، كنخشيها هكا في الكروشي، كنجبدها بلا ما نحتاجش نبقى نركب في البرا مع الخيط شوية غليظ، كنجبدها على هذا الشكل. كنجيب perle الاخرى كنخشيها حتى هي على هذا الشكل. صافي، وها هي الشويشه ديالي واجدة، غادا نركبها بالابره. نتمنى من الله ان الفيديو يعجبكم، انكم تطبقوه، انكم ما تبقاوش تلوحوا الخيط اللي كيشيط. ثقوا بيا كيجي زوين بزاف، بالاخص الا كانوا الوان متناسقه، مثلا ديروا الخضار مع الصفيفار مع الفوشيا مع، كيجي غزال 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 غزال. نتمنى الله ان الفيديو يعجبكم وانكم ما تبخلوش علينا البنات ب les j'aime، les likes، les partages، وفرجه ممتعة، والى فيديو وفكره مقبله ان شاء الله.